ملات البقرة بيهن طعم اقوى صراحة يعني. شوفوا اياها. بس بيهن طعم مميز مالت الخروف. لك شنو هاي؟ لو ما هاي العظام الصغيرة اللي بيهن. هاي الحذوة مالت البقرة الثانية. هاي العظام طبعا هاي واو بصل. لا تسولفوا لي أطعمة لو بصرة من عشاق الفولية. هاي شنو هنا؟ هم رجل بقرة ثانية. واو هذا بصل أخضر، مكونات فتاكة بيها. تحدي صعب، بس أنا موكبانج مسوي لكم حاليا. لا لا نوشل هاي المنطقة منا. نعم تعالوا لي تعالوا لي هنا، شوفوا لي هاي الرجل هنا. تكون هنا ليمون وكل شيء موجود. هسه راح اجي لكم بلحمة الراس بس شوية، اسوي لكم هاي اللقطة. عصرة ليمون رهيبة. الليمون ليش قليل ما ادري، بس 2 okay. باكر عملاقة جايب لك شريحتين ليمون. شو القضية يا امي براز؟ يا الله. كراعين غنم، بصل، نسويها خبطة شوي، نخلي وياها كراعين هايشة هالشكل. فضل فضل، شوفوا لي الشحوم. لا لا اريد خلي ننور القناة بالصلاة على الحبيب محمد وآل محمد، وتحطونا like بطريقكم. يلا نشوف اليوم باشا شلون. اليوم جبت لكم مقادم وباشا ومباراة والكرشة. يلا يا بسم الله الرحمن الرحيم. ونضرب لنا رشة ليمون، لأن تعرفون هذا الليمون بعد جديد وتعرفون طعمه يصير نار تيزاب. احنا ليش نبلش هنا أول شيء؟ يا بسم الله الرحمن الرحيم. على التيك توك والفيسبوك اعشقهم. أنا أهم شيء عندي من أدهن الحنجرة لازم يكون شيء مضبوط. يا يابا شوف أول شيء هاي ولما يعني جبت لكم تفاحة علاج برد القلب. جبت لكم اليوم لبن الا شرط تشوفون الا الزبده مالته طلعت بقد ما خلطت فيه. بس تعال باورني، ما اعرف ايش اسوي بيه كان هسه، ما اخ من البنكه. اللي يسالني على البنكه اخوان، اني ما مستقر بهالبيت، ما اريد اشد السبلت الى ما اتحول البيت الجديد. خاف قلت خلي ادخل باجواء شتوية. خلينا معي، شوف ان هذا بمبار حلو. ول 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 ول. دا تشوفون بعينكم الباجة الأصيلة أو الباجة العراقية الأصيلة من تنطبخ شلون تصير. يا يابا شلبان، تحياتي لك ابراهيم شبالي، والله انا اعشقك عشق على هاي فطرتك الحلوة وابتسامتك الحلوة. اللسان ارجوك. ارجوك لا تعذبني، ارجوك. الله صرنا عصر على اللسان، شوفون شلون صار، الا شيء مرتب والله. لك هذا اصلا مشروع من الاساس. بصراحة من العظمة أنا ما قصرتم، جبتها كاملة هاي من الكراعين، قلت أخليها كلها لأن كانت حلوة مرتبة. بس شنو؟ تفلشت بالطبخ. احنا طلعنا كل الدنيا. اشلع لك الوجه باكمله. يا يابش وجه. بس خليه يجي شتاء ان شاء الله، تمطر يكون تمطر والاجواء تختلف كامل. نجيب لنا راس مال ثور.